السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتاتي المغاربة، مبروك علينا التأهل النهائي ديال كأس العالم تحت 20 سنة للشباب. والله العظيم من هاد الدراري هادو فرحونا بزاف، وكنتمنوا انهم ياخذوا اللقب ويستحقوه عن جدارة واستحقاق، لان الدراري لعبوا كرة وجراو لقاء ديال المقابلة بالذهن وعرفوا كيفاش يتصرفوا معاها من ابطال الزيت. ما عندي ما نقول فيهم، برافو برافو برافو. نظريه كده اتساقت للوطن العربي كاملا انه المغرب وقطاعات ناشئين المغرب وشباب المغرب قايم على فكره اللاعبين اصحاب الجنسيتين الذين نشأوا في اوروبا ولهم اصول مغربيه. لانه النهارده منتخب تحت 20 سنه بيقودوا نجوم محليين بتاخد دقايق لعب شبه الجزائر بالظبط، بس الجزائر سكيل اعلى بالنسبه للعيبه المحليه. منتخب المغرب عنده محترفين لكن عنده لعيبه محليه هي اللي تصنع التفوق. ممكن نضيف ده نقطه مهمه جدا ليها علاقه بالمدربين، انه كيفيه اختيار مدربين يناسبوا المرحله العمريه دي بالظبط. لان هنا الاختيار بتاع المدربين انا شايفه ان هو مش اختيار اعتباطي زي ما بيقولوا. او الفارق الحقيقي بين المغرب وبين مصر، هل في فوارق ضخمه بما انه في لعيبه بتتكون بره كتير على مستوى كل قواعد الناشئين ووصلوا للجيل الثالث دلوقتي، ولا لما بيحصل الصدام ما بين الاثنين في مناسبات مختلفه انت بتحس ان الفرق مش كبير قوي؟ ماشي. انا اروح لفكره ان المغرب شغاله صح بقالها عدد من السنوات الكتير. حلو. واحنا شغالين بنسبه كبيره غلط فيما يخص كمان القاعده اللي هي الناشئين. فهنا الجاب بيوسع، عمال يوسع. لما بتروح للدرجه الاولى انت في الاخر جايب محمد صلاح من ليفربول، جايب مرموش، ما بتبقاش الفروق واضحه. مش منتخب المغرب الكبير هيدينا 5 أو 6. كل حاجه في كره وارده، لكن حلو. انا بقول لو لعبنا 5 6 مباريات مش هنخسر كده. لكن على المستوى الصغير لا، احنا شغالين غلط. وقلنا مره واثنين وثلاثه واربعه يا جماعه مربط الفرس. والحاجه اللي هتعديك في حته تانية خالص ان انت تفتح باب الاحتراف من السن الصغير. بس في حاجه كمان انا بشوف ان لازم يتحط بند ده حتى سيادي، حتى ده يبقى من الدوله. فكره ان اي لعيب يجي له عرض احتراف وهو تحت ال 18 سنه لازم يروح وتتحسب برولز معينه. واحد، انا كل نادي يطلع لاعب ناشئ احط له في القائمه الكبيره لعيب زياده، ادي واحد. اتنين، انه اي رجوع للعيب ده من اي حته في العالم الاولويه لناديه عشان ما اعملش موضوع كوبري. يعني طلع من الاتحاد السكندري بيرجع للاتحاد السكندري، طلع من زد يرجع زد، وهكذا. احط لك اعاده البيع، اعاده مبلغ لاعاده او نسبه اعاده البيع. المهم ان انا احط 3 4 5 قواعد تخليك تطلع اللعيبه دي بره. لكن مش ممكن ممتاز. من ايامنا احنا يا محمودي، من ايامنا احنا انا جالي عرض احتراف في نادي في هولندا انا وهادي خشبه، وكنا الكلام ده سنه 92 93 مع مستر راوتر في هولندا. من كام سنه ده؟ من 30 سنه. الله يرحمه كابتن صالح سليم قال لهم انا عايز 300,000 دولار. فهو ده بيتكرر دلوقتي. انت لما بيجي عقد احتراف لناشئ، النادي بيقول انا عايز 5 مليون دولار، انا عايز 4 مليون دولار، محدش عارفه. وتروح للمغرب تلاقيه مطلع 300 400 500 لعيب ب 100,000 دولار. بعد تأهل المنتخب المغربي إلى النهائيات، إنجاز يضاف إلى الجامعة المغربية، يضاف إلى المنتخب الأولمبي، المنتخب الأول، منتخب السيدات. تعالوا نشوف إنجاز آخر. المغرب تصدرت مجموعتها، وحاجة جميلة المغرب في المنافسات الناشئين، في الفريق الأول. المنتخب الأولمبي اللي خد ميدالية، المنتخب الأولمبي خد ميدالية، المنتخب الأول طلع رابع العالم. يعني الكرة المغربية تعيش عصر ذهبي. وزي ما انا قلت لحضراتكم مفيش حاجه بتيجي من فراغ. تخطيط جيد ورائع، تخطيط جيد ورائع للكره في المغرب، خاصه على مستوى المنتخبات. كل حاجه ماشيه بشكل جيد. المغرب طبعا هتستضيف كاس الامم العام القادم، والمغرب تستضيف كاس العالم مع اسبانيا والبرتغال في عام 2030. يعني الامور تسير بشكل رائع وبشكل مميز. بالاصاله عن نفسي وبالنيابة عن أكثر من 400 مليون عربي وأكثر من 1,400 مليون أفريقي بقول شكرا لمنتخب المغرب. كفيتم ووفيتم، كنت أسود بجد.
رفعتوا راس بلدكم وراس الوطن العربي وقارة افريقيا بالكامل وكل عشاق كرة القدم في العالم. الكل رفع ليكم القبعات. اداء بطولي، روح قتالية استثنائية، حماس بالزاف. غيرتوا خريطة كرة القدم في العالم. زلزلتم الارض تحت اقدام منتخبات كبيرة واسماء رنانة. شكرا فوزي لقجع وكل اعضاء الجامعة المغربية لكرة القدم، الاسود التي اقنعت من البداية. ضاف ده نقطة مهمة جدا ليها علاقة بالمدربين، انه كيفية اختيار مدربين يناسبوا المرحلة العمرية دي. بالظبط، لان هنا الاختيار بتاع المدربين انا شايفه ان هو مش اختيار اعتباطي زي ما بيقولوا. او الفارق الحقيقي بين المغرب وبين مصر، هل في فوارق ضخمه بما انه في لعيبه بتتكون بره كتير على مستوى كل القواعد الناشئين ووصلوا للجيل الثالث دلوقتي، ولا لما بيحصل الصدام ما بين الاثنين في مناسبات مختلفه انت ماشي؟ انا اروح لفكره ان المغرب شغاله صح بقالها عدد من السنوات الكتير، حلو، واحنا شغالين بنسبه كبيره غلط فيما يخص كمان القاعده اللي هي الناشئين. فهنا الجاب بيوسع، عمال يوسع. لما بتروح للدرجه الاولى انت في الاخر جايب محمد صلاح من ليفربول، جايب مرموش، ما بتبقاش الفروق واضحه. مش منتخب المغرب الكبير هيدينا 5 أو 6، كل حاجه في كره وارده، لكن انا بقول لو لعبنا 5 6 مباريات مش هنخسر كده. لكن على المستوى الصغير لا، احنا شغالين غلط، وقلنا مره واثنين وثلاثه واربعه يا جماعه مربط الفرس. والحاجه اللي هتعديك في حته ثانيه خالص ان انت تفتح باب الاحتراف من السن الصغير، لازم يروح وتتحسب برولز معينه. واحد، انا كل نادي يطلع لاعب ناشئ احط له في القائمه الكبيره لعيب زياده، ادي واحد. اتنين، انه اي رجوع للعيب ده من اي حته في العالم الاولويه لناديه، عشان ما اعملش موضوع كوبري. يعني طلع من الاتحاد السكندري بيرجع للاتحاد السكندري، طلع من زد يرجع زد، وهكذا. احط لك اعاده البيع، اعاده مبلغ لاعاده او نسبه اعاده البيع. المهم ان انا احط 3 4 5 قواعد تخليك تطلع اللعيبه دي بره. لكن مش ممكن ممتاز. من ايامنا احنا يا محمودي، من ايامنا احنا. انا جالي عرض احتراف في نادي في هولندا انا وهادي خشبه، وكنا الكلام ده سنه 92 93 مع مستر راوتر في هولندا. منذ صافرة نهاية مباراة المغرب وفرنسا، والإعلام المصري لم يتأخر في التفاعل مع هذا الإنجاز التاريخي لمنتخب الأشبال، فكل القنوات المصرية تقريبا خصصت مساحة واسعة للحديث عن هذا المنتخب المغربي الذي بات يمثل العرب بكل فخر في نهائي كأس العالم لأقل من 20 سنة. المذيعون والمحللون المصريون أجمعوا على أن ما يقدمه المغرب من أداء راق وتنظيم مدهش هو نتيجة عمل احترافي واهتمام كبير بالفئات السنية، وأن هذا النجاح لم يأتي من فراغ. البعض وصف الفوز على فرنسا بأنه إنجاز لا يقل عن الوصول لنصف نهائي كأس العالم 2022، لأنه يؤكد أن المغرب يسير في طريق صحيح لبناء جيل ذهبي جديد قادر على السيطرة قاريا وعالميا. الإعلام المصري عبر أيضا عن إعجابه بالروح العالية والانضباط التكتيكي الذي أظهره اللاعبون الشباب، مؤكدين أن الكرة المغربية تعيش فترة ازدهار غير مسبوقة، وأن الوصول للنهائي هو رسالة واضحة بأن المستقبل مغربي بامتياز.